الطريقة كيفاش البرودوي باش نغسلو كوم كافي. شو هادي الطريقة هنا، ناخدو شوية ديال البرودوي نشتو الإخوان، كتلاحظو شوية ديال البرودوي ونشتو الإخوان. نزيد الطريقة شوية الماء كيما كاين، درك ندير شوية سل مياخدوش وقت بزاف، عطا من الفوق ديالو في هاديك الساعة. شوف هانت الإخوان، شوف في البلاصة ما كتحتاج تحرقهم، كترقدهم صافي في المكان، كترجع الجروب عندك يشعل بحال جديد من الأواخر. البرودوي الإخوان كوم كافي صالح للجروبات وصالح حتى الماكينة. بقاو معايا إن شاء الله نوريكم كيفاش كنغسلو الماكينة حتى هي. هانت الإخوان، شوف لا حكام شوف رجع يشعل، رجع بحال جديد، ما حطيتو ما والو، كلشي كتشوفو بعينيكم. هذا اللي كنخدم بيه بزاف. شوف مبقى فيه والو، ساهلة، الطريقة ساهلة بسيطة. ومن بعد عادي تقدر تغسليه عادي، تشليه اوني باش ما طلب وتشليه ودير عليه الماء سخون. البريسة ملي تبغي تغسل عسل تغسليه في الماء طايب ديال البريسة وراك العمل. شوف اخواني النتيجة قدامكم واضحة باينة. شوف الجروبات كيف كانوا بينهم، شوف دابا عاوتاني، شوف رجع جديد. وشكرا للمشاهدة الإخوان.